السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ هانيه، كلشي مزيان، الصحة بخير. معكم خوكم شفيق. المهم اليوم نوريكم كيفاش تزيروا les soupapes ديال الموتور 4 temps scooter بواحد الطريقة سهله. المهم اول حاجة خص يكون عندك واحد pince 9 plat ولا créneau كما كانش، ويكون عندك شي زوار على حسب الزوار، الناس المبتدئين اللي ما عارفينش باش يشدوا العبار عليها. المهم اول حاجة شنو غدير؟ غتمشي لل volant ديالك، خصك les soupapes خصهم يكونوا طالعين الفوق بحال هذا الشكل، خصك تخوي l'embrun كامل الفوق ولا المهم ال soupape خصو يكون طالع الفوق. لا بغيت تزير بحال بالنسبة ليا انا دابا هكا راه l'embrun كام خاويه، راه ال pneu كيمشي اليمين واليسار بواحد السهوله، راه بان l'embrun كام كتكون خاويه. اذا les soupapes ديالنا بجوج طالعين الفوق، غنقدروا نزيروهم بجوج في دقه واحده، فهمتي؟ المهم اول حاجة هكا راه مزيان، les soupapes ديالنا طالعين الفوق. اصلا كتلقى فيهم واحد الجو، هاد الجو هذا كيعطي التقرقيف في الموتور، هاد الجو هذا كيبقى يتسمع في الموتور وكتسمع مجهد كاع. المهم هاد الجو هذا خصو ما يبقاش. المهم اول حاجة شنو غدير؟ هذا الخف، هاد ال craie هذا انا نحيد ال craie كاع باش نشرح لكم مزيان. هو ال craie انت بلا ما تحيدو راه ترخفو. المهم انا ال craie غادي نحيدو كاع، انا حيدت ال craie. اشنو غدير؟ غتزير هاد ال pointeau هذا، خصو يهبط على ال soupape مباشره، ما يبقاش ديك الجو بينه وبين ال soupape. هذيك الجو هو اللي كيخلي ديك التقاقيب يكون. شنو غدير انت؟ غدير هاد الزوار انت بينه وبين سميتو باش تشد العبار بها، صافي، وغتزير بهاد الطريقة هادي، صافي. غتزير هذا تيهبط تيشد الزوار بحال هكا. دابا هكا انا بان ليا راه مزيان. اشنو طرا دابا؟ غنبغي نجبد الزوار ما بغاتش تجبد ليا، اذا راه مزير شوية. دابا وقف واحد شوية، اي شوية تتجبد الزوار بحال هكا. اذا ها هي تجبدت بواحد السهوله، اذا العبار ديالو راه هو هذاك 100%. اذا شنو غدير دابا انت؟ غترجع ال craie. بالنسبة ليك انت مازال كنقول بلا ما تحيد ال craie، ال craie غير وقفو. المهم غترجع ال craie لبلاصتو بحال هذا الشكل. اشنو غدير دابا قبل ما تزير ال craie؟ المهم ترجع ال craie انت، اول حاجة قبل ما ترجع ال craie خصك تكون شاد هذا باش ما يدورش ديك العبار، باش تبقى هو هذاك. غتشد هذيك ال boulon الفوقاني وغتزير ال craie بهذه الطريقة هذه بحال هذا الشكل. وزير ال craie مزيان، وفي نفس الوقت ال boulon الفوقاني صافي. ال craie ديالنا تزير مزيان، كتشد هذا الفوق باش ما يدورش، وكتزير ال craie ديالك مزيان باش كيتحط تما. حيت علاش؟ الا ما شديتي شي هذا وبغيتي تزير هذا يقدر يدور لك بجوج، وغتضغط عاوتاني على ال soupape اصدق ما درتي والو. وفي نفس الوقت بحال هكا ما كيبقاش الجو الفوق بحال هكا، ما بقاش فيه الجو. دابا ملي واحد شوية الجو كتلقاه هنا في الجنب، كتعرف بان ال soupape ديالك راه ما طايحش، راه العبار ديالو راه هو هذاك. ونفس القضية كدير ال soupape، هاد الخدمة اللي درنا هنا غديرها في هاد ال soupape هذا عاوتاني التحتاني بنفس الطريقة. بغينا تشوفوا غير واحد باش ما نطولوش عليكم الفيديو. المهم الخدمة اللي ديرها هنا ديرها هنا. المهم معكم خوكم شفيق، والسلام عليكم، الله يسخر، وما ننساوش المشاركة في القناة.